Hi guys، معكم ليليث، واليوم جايبت لكم معدات تقنية تحت ال200 درهم. روابط القطع رح تكون موجودة تحت بخانة الوصف. أول قطعة عندي هي هيدي ال USB amp و DAC من شركة Sound Blast. لما تبلشوا تستخدموا amp و DAC ما رح ترجعوا أبدا تستعملوا ال audio من ال motherboard. خليني أخبركم ليه. رح ترفعوا مستوى الصوت من خلال هاي القطعة، لأن رح تعطيكم دقة 24 bit ب 96 كيلو هرتز كرمال الموسيقى والأفلام وألعاب الفيديو. فيكن تنزلوا برنامج لوحة التحكم يلي رح تسمح لإلكن تعدلوا على كم سماعة محدودين. خلونا نحكي عن قديش رح يكون جودة المايك تبعكن عالية بعد ما تشبكوا ال USB، لأن رح يعطيكن 24 bit و48 كيلو هرتز لحتى تسجلوا بودكاست، تلعبوا مع رفقاتكم، تحكوا معهم بقلب اللعبة، أو حتى إنكم تسجلوا محتوى. والأحلى من هيك، مش محتاجين تعملوا update لل drivers، يعني بس بتشبكوا بتلعبوا على الماشي. سعر هيدي القطعة 78 درهم. تاني قطعة عندي هي ضوء RGB من شركة Ulanzi. وزن المنتج تقريبا 11 جرام وحجمه أصغر من حجم التليفون. لكل صناع المحتوى أو الناس اللي شغفها تصور، رح يعجبكن هيدا المنتج لأن بيقدم لإلكن ألوان مختلفة بعدة درجات. كمان مدة شحن المنتج لا تستغرق أكثر من ساعتين، وممكن تبقى معكن حسب الاستعمال. لو استعملتوا أوطى أو أقل سطوع عادي تقعد معكن 10 ساعات، ولو استعملتوا أعلى سطوع ممكن تبقى معكن أقل شي ساعتين. يجي معها كمان شاحن Type C، كمان في مغناطيس من ورا عشان تقدروا تثبتوها على أي سطح حديد. سعر المنتج 110 درهم، بس حاليا في خصم فلحقوا حالكن لأنه سعره صار 98 درهم. ثالث وآخر قطعة هي سلك تمديد الطاقة من شركة LDNIO، ما بعرف كيف أقولها، الدينيو. إذا تعبتوا من وجود عدة أسلاك لأن عندكن كذا شغلة بدكن تشحنوها بنفس الوقت، هيدا المنتج كتير رح يفيدكم. تعالوا نشوف ليش. على راس المنتج رح تلاقوا wireless charger بيدعم أي منتج QI enabled مثل السامسونج والآيفون. هيدا الجهاز معمول على شكل البرج، وبتقدروا تشحنوا حوالي 11 جهاز، من ضمنهم 6 مقابس كهرباء، 4 منافذ USB، من ضمنهم واحد Type C و3 Type A، وفوق رح تلاقوا ال wireless charge. المنتج فيه تصميم تبديل الوقت لمدة 24 ساعة، هيدا الشي بيساعد على توفير الكهرباء. مثل ما ذكرنا، البرج هيدا مصمم بطريقة كتير أنيقة، وكمان بيساعد على إنك تحمي الحيوانات الأليفة اللي موجودة بالبيت أو الأولاد الصغيرة الحشرية من إنها تلعب بالأسلاك وتأذي حالها. سعر المنتج هيدا 169 درهم فقط. إن شاء الله تكونوا استفدتوا بهيدا الفيديو وعجبتكم المنتجات. خبروني شو هو المنتج اللي عجبكم أكتر شي، وبشوفكم بالفيديو القادم. Bye.